على بالكم بلي قاعد 20 يوم العيد الكبير، وبين بلي حنبداو في les recettes. واليوم حندير لكم légumes sautés بابن طريقه مع واحد اللحم محمر غير في الكوكوطه طايب زبدة، ومعاه واحد la sauce شحال بنينه. لازم تخبوا هاد la recette العيد الكبير، وصفه سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى نديروها، السلام عليكم. هنا بديت بالخضره، بديت نقطع فيها. خديت حبيبه تاع القرع، حبيبه تاع زروديه، مع حبيبه تاع البطاطا يكونوا صغار، وزدت معاهم لوبيا ماشطو. والخضره تاع النهار اليوم مع اللحم راح نطيبهم في la cocotte جديدة من عند BBF، اللي تلقاو فيها زوج طناجر، وحده ترفد 7 لترات، وحده ترفد 4، مخدومين بال inox عالي الجودة، وبين زوج يقدروا يولوا une cocotte. ال système الجديد هذا يخليكم تطيبوا وانتم متهنيين امين 100%. يجي معاها كسكاس كبير وصغير وهاد السلة، وبلا ما نساو المقله هذه الشابة تاع ال inox. هنا راح نبدا نفور الخضره. الحاجة الاولى في الكسكاس ندير الحاجة الاولى لوبيا ماشطو، درت عليها الزروديه، ما تنساوش تملحوا. نزيد البطاطا، القرعه، ونحطها تفور حتى وين طيب، ما تطيبش حتى وين تذوب، خلوها شوية حكمه روحها. وهنا نروح نحكم الكوكوطه تاع الطنجره الصغيرة، نحط فيها شوية تاع الزيت، حنحط المراسم تاع اللحم. ديروا اي morceau ات، انا استخدمت تاع الجيكو. نزيد عليهم حبه تاع بصل مقطعه بهذه الطريقة، ثلاثة سنات كي يكونوا كبار اللي كنت piqu يتهم، شوية تاع فلفل الكحل، شوية تاع الملح، ما تكثروش توابل، شوية توم بودره، عندي رشه خفيفة تاع الكركم، ونزيد معاهم مغرف صغيرة تاع الزبدة، ونحطهم يتقلاو مليح فوق النار حتى وين يتقلاو مليح. هنا نجي نمرقهم بشوية تاع الماء سخون، ما تمرقوش حتى وين يتغطى كامل اللحم. نغلق عليها ونخليها 45 دقيقة على نار تكون قليله حتى وين يطيب هذاك اللحم. الخضرة بعد ما طابت نحطها بجهة، نروح في المقله ندير فيها شوية تاع الزبدة، les champignons، الملح، شوية فلفل الكحل، ونخليهم يتقلاو. هادو راح نضيفهم للحم بعد ما يطيب. هنا بعد ما جازت 45 دقيقة نفتح على اللحم، لقيتو طلق لي la sauce وطاب لي زبدة. هذيك la sauce نحي كمية كبيرة منها، نخلي غير شوية، نحط فوقه هذاك الشامبينيون اللي كنت خليته يتحمر، نغطي عليها ونخليه حتى وين هذاك اللحم يزيد يتحمر مليح باش نقدموها. هنا ندورو légumes sautés في récipient، درت كمية تكون مليحة تاع المعدنوس مقطع بهذه الطريقة، 6 سنات تاع الثوم مقطعين بهذه الطريقة، الملح، فلفل كحل، مغرف صغيرة تاع زيت زيتون، توم بودره، رشه خفيفة تاع الكمون، ورشه خفيفة تاع فلفل الاحمر. نخلط كلش ويكون واجد. هنا في نفس المقله اللي درنا فيها champignons حطيت morceau تاع الزبدة مع الخضرة الاولى واللي هي القرعة، مع مغرف كبيرة من هذاك الخليط تاع الثوم والمعدنوس والتوابل، نخليهم يتقلاو مليح ون sauter هم بهذه الطريقة مع كامل الخضرة. ندير morceau تاع الزبدة مع مغرف كبيرة تاع هذاك الخليط اللي كنا درناه بالمعدنوس والثوم، ونخليهم يتحمروا مليح في المقله باش نقدموهم بهذه الطريقة مع هذاك اللحم، ونزيدو نقدموه مع هذيك la sauce اللي كنا نحيناها في الاول اللي تجي ثقيلة وبنينه. وبصحتكم.